السلام عليكم، لاباس عليكم؟ بخير، اموركم هانيه؟ نتمنى انكم تكونوا في احسن الاحوال نتوما كتشوفوا هذا الفيديو هذا. عيد الفطر المبارك ما بقى ليه والو ويدخل علينا، الله يدخلوا علينا بالخير وبالصحه وبالبركات، والله يتقبل منا الصيام والقيام وصالح الاعمال. بزاف ديال الناس فاش تيكون هكا بقى ايام قليله للعيد المبارك كيبغيو يعرفوا فوقاش غادي يكون. اذا على حسب التوقعات الفلكية لسنه 1444 هجرية الموافق لسنه 2023 ميلادية، غيكون عيد الفطر المبارك ببلادنا المغرب نهار السبت 22 ابريل، وبذلك يكون قد استوفى 30 يوما، اي ان رمضان غيكون كمل 30 يوم. اما في السعودية ومصر وجل الدول العربية غادي يكون نهار الجمعة 21 ابريل، يعني ما غاديش يكمل عندهم 30 يوم لان حنا صمنا قد قد. ومن هنا كنبغي نقول لكم عيدكم مبارك سعيد، وكل عام وانتم بالف خير، وكنتمنى كل واحد اللي عنده شي امنية انه ربي يحققها له في هذا العام هذا، واللي يعني باغي اي حاجة ربي يوصلها له. كل عام وانتم بالف خير، عيدكم مبارك سعيد.